السلام عليكم، صحة رمضانكم، واش راكم؟ ça va؟ راكم bien؟ احنا اليوم رانا متواجدين في سان دوني. ما هي احساس تاعكم وانتم اول يوم تاع رمضان؟ واش تطيبوا؟ واش تتمناو في اول يوم تاع رمضان؟ ميمة اختي، الفرق ميمة اختي. واش توحش يماك؟ توحش يماك، توحش الماكلة تاع يماك خويا. ان شاء الله ربي يلاقيك مع يماك. Bon، عندنا الاحساس كيما في البلاد زعما، وهنا كاين différence. كيما في بلادنا نفطروا مع la famille، فوتوا رمضان بال bien، فرحه، الضحك، اللعب. Même هنايا رانا مع خاوتنا زعما الحراقه كاع، des fois كاع نفطروا ensemble. Ça c'est bien، يعني y a une solidarité بيناتكم. خاوه خاوه، يد في اليد، كاع نبغوا بعضنا بعض. 1 2 3، viva l'Algérie. مغرب عمو هذاك شوية في 2012، انا مشومر ولا تاني عندك تاني مكتوب ولا ثاني يعاونينا انا. في رمضان هذا خصنا غير شوربه، غير شوربه. يعني ما كاش وين تحضروا؟ واش تحضروا في اول يوم رمضان؟ شوربة بوراك. كاين شي ناس ثاني تاع البلاد يبغونا ويجيبوا لنا الماكلة، يجيبوا لنا يعطيهم صحة، يعطيهم صحة. يجيبوا لنا بزاف صوالح. نجي مع الاذان الجمعة تاع الظهر هذا مازال المغرب. الجمعة ثاني عندنا بزاف ناس اللي يجيبوا لنا كسكس كاع، حنا كاع تجيبوا لنا. يعني y a une solidarité. والله غير الحمد لله. كاين ناس ربي هذا رمضان شرب ربي، نصلوا ونقبوا كتاب ربي سبحانه. خصنا غير الوالدين خويا. هذا هو الوالدين. والله غير خصنا غير الدعوة او ادب. تاع الوالدين، هذا ما كان. صح. ربي إن شاء الله. الاذان ثاني، الاذان مخصوص في الغربة يعني، وما كاش صلاة التراويح. تليفونات، غير نصليو في الدار ونطلبوا ربي ان شاء الله يفرج علينا وربي يجيب الخير، هذا ما كان. اي حاجة تتمناها في تاكلها في رمضان؟ بوراك؟ بوراك، نتوحش البوراك تاع يما. Eh ben vive البوراك تاع يماك الملك. البوراك مازال ما لقيتوش. مازال. هو سي بارباس هنا مازال ما اي لقيتوش. بالك لازم تبعثه لك في boîte مالك. علاه؟ نعم. انا تبعثه لي نقول لك parce que يعني واش هاد البوراك spécial؟ واش فيه؟ واش تدير فيه؟ ما نقدرش منين ندير. هاد البوراك؟ من عنابه، وهران؟ لا، الجزائر؟ بجاية. بجاية. واش فيه يعني spécial هذا البوراك؟ تلمسان، تلمسان. يديها هما اللي خيار spécial. الناس. نعم. يديني يما هو اللي spécial، انا مازال ما لقيتش بوراك كيما هذاك. شحال عندك انت هنايا في باريس يعني؟ عندي 10 mois قريب. يعني انت اول يوم تاع اول عام تاع رمضان تاعك لا لا هنا لا مغترب؟ لا، عقبته déjà في L'armée. في المروك، كنت في المروك. المغرب. L'armée، في مش L'armée. المروك كيف كيف يعني بلاد كيف يعني مسلمة، ماشي كيما في en Europe يعني، ماشي لا. كيف كيف. ماشي كيف كيف. بلاد بصح. مسلمة كيف كيف، وماشي يعني عندهم واو، طبع كاين. كيما تاعنا كيف كيف، ماشي ما تختلفش. كاين انسجام بيناتكم وتوجدوا رمضان بيناتكم، تحضروا رمضان بيناتكم في دار؟ رمضان نفوتوا بال bien مع اصحابنا، شغل عندنا ولاد بلاد وكاع زعما ça va، كاينه شوية بنا نحسوا مع بعضنا بعض، هذيك فاهم كاين كل ولاد واحد واش البلاد. يوجد. الحمد لله يا ربي. ها؟ الحمد لله، اما الحمد لله ناكلوا ونشربوا ويجيبوا. نفطروا كاع ensemble، يجيبوا لنا، كاين ناس تجيب لنا ثاني. C'est bien. كاين ولاد طلبوا البلاد خونا يجيبوا سهيل لنا. بالرحمه. كاينه وحده. الله يرحمه. شاب سهيل، الله يرحمه ويوسع عليه. هذا يا شيخ سهيل. شاب سهيل هذا chanteur كان هنا. الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. احكي لنا على سهيل. وقتاش مات؟ الله مسكين. يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. السلام عليكم، صحة رمضانكم، واش راكم؟ رمضان كريم. اليوم اول رمضان، واش تحس وانت في الغربة في اول يوم تاع رمضان؟ والله bien اختي، نعقبوه كل الشاشة مع بعضنا، نطيبوا ناكلوا bien، الحمد لله، كما البلاد كما البلاد. كيما البلاد انا كاع يد وحده. كي البنة تاع البلاد اختي هنايا، كما البنة تاع البلاد. يعني y a une solidarité بيناتكم quoi. Drapeau تاع l'Algérie، vive l'Algérie، toujours vive. واش الاحساس نتاعك اللي يروح اول رمضان، الاحساس نتاعك اللي مع والدينا، c'est tout، exactement. شافوا والدينا. C'est tout، مع والدينا. حنا نتمناو نفوتوا والله كلهم histoire، نتمناو نفوتوا رمضان مع والدينا، c'est mieux ان شاء الله، حنا نتمناو. انا من 2013 يا اختي، وانا من 2013، ربي ان شاء الله قريب يسهل علينا ربي ونروحوا الحمد لله كما الناس الكل. ساندوني نفس. Voilà. Oui، يعني الوحش تاع الوالدين والوحش تاع رمضان والريحه تاع رمضان اللي ما نصيبوهاش انا في بلاد الغربه. هذيك الطابله تاع الملمه. تاع اللمه، oui. تما ما كانش هنايا. يا ولي حنا نديروها بيناتنا، راكي فاهمه؟ كلام واحد يعرض واحد. Très bien. Il y a une solidarité بيناتكم. Voilà، بيناتنا واحد يعرض واحد ونتلايموا ونديروا فرحه ونضحكوا ونلعبوا ولا تلاي. انتم الناس من مستغانم. نحيي ناس مستغانم ونقول لهم صحة رمضانهم والعنابيين والجزائريين. مرشي الحوت المحافظ. والجزائريين كاع. عنابه سيدي علي كاس ثاني يوم. وهذا سيدي علي كاس. واش طيبوا؟ واش تحضروا؟ طيبوا جاري، نطيبوا مرقه حلوة، نطيبوا بوراك، نطيبوا كل شيء، زيت وكل شيء. يطيب هذا، يطيب كل شيء. حل حلو المطلوع، مطلوع الحلو، المطلوع المسمن. تعلمت كل شيء. طيب الملوخية، الجلابية، الشوربة، كل شيء كاين في بارباس نتباع. مسفوف كاين ناس يجيبوا نصحوا به المسفوف. يعني كلش متوفر، خير ريحه البلاد. هنايا كاين كلشي، غير والديك اللي ما كان. والام تاعك، والام bien sûr، الام والوالدين واللمه هذيك. الاذان ما كاش، الجوامع ما كاش، التراويح ما كانش. جامع هنا نصليو فيه، جامع بلال. من التراويح ما كاش هذا العام. العام هذا ما كانش تراويح، كورونا. ما فيهاش بنه. حتى في الجزائر ما كانش تراويح. لا كاين تراويح هذا العام، كاين هذا العام كاين. اللهم صل وسلم. الله يجيب الصحة ولهنا. اما لك لا طيبوا انتم، نجي ناكل معاكم في شهر رمضان. مرحبا بك، والله مرحبا بك. تاع دار زعما غير الماء ولا انا ناكل الشوربة، بصح نحب ندوق الحريره. انا ناكلوا غير الحريره بصح. تاكل غير ندوق الحريره، مش مشكل. هذوما تاع الغرب يطيبوا الحريره. الحريره وهرانيه ولا مستغانميه ولا تاع عيش تموشنت. تعلمنا نطيبوا، تعلمنا نديروا كلش، تعلمنا نديروا مسؤول. بن هذاك وسي من لاكولون هذاك كارطيروت في دوب الكانو هاكا. داكا واش يطيب؟ حشم هذاك يطيب مليح. يطيب مليح، مالك نجو نتعلموا عنده. Oui، ما كانش غير امك وباباك في الغربة اختي، c'est tout. وغير الام والاب. ان شاء الله ربي تحيا الجزائر، وان شاء الله ربي يفرج علينا ويفرج عليكم. Même حنا عندنا الكواغط ما نقدروش نهبطوا parce que les frontières راهم مغلوقين علينا. كاع كيف حراقه في بلادنا، ماشي انا حراقه في بلادنا. Voilà، نشكركم وصحة رمضانكم وتجوزوا بالصحة والهنا والعقوب. 48 ولاية صحة رمضانهم، قولي لهم تحيا الجزائر. عقب العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. مستغانم وعنابه ان شاء الله المحافر. ان شاء الله كل الجزائريين نقول لهم صحة. ناس الحرية، ناس الحرية، وناس الحرية، وناس الارمون. يحيى غالي وناس وهرنا. شكرا لكم، شكرا بزاف. صحة رمضانكم، رمضان كريم ان شاء الله. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. Vive l'Algérie، l'Algérie ميامو. رانا غاية الحمد لله، ça va، رانا متعاونين مع بعضنا. ما تخافوش علينا، رانا رجال ورانا قادرين عليها. وتقول صحة رمضانك؟ ان شاء الله نديروا les papiers ونهودوا l'Algérie فرحانين. عندي ربي وما و drapeau والجزائر. تبون بلا تهلا في الجزائريين. شارف. Non، تبون ما يتهلاش، تبون يتهلا يروح وتروح هاد العصابة. الجزائريين مساكين بكما غابنهم بالله. l'Algérie راحت. بلا تهلا في الخيات، الناس تموت في البحر بالله. تهلا شوية. تهلا في شعبك، تهلا. Non، هو عصابة لازم يروح. تهلا فينا، خلينا نهودوا البلاد، تهلا. دينا بي خلينا نهودوا. شكرا. ان شاء الله بربي يكون بالسهرات والعبادة، وان شاء الله بربي ويدعو الخير على الشوابين، ربي يخلينا اماتنا وتسلم على يماك في رمضان. باينة هذه، انا ما كل يوم ندخل ندير bisou كل يوم. ما مسكينه من وين راهي يماك؟ صافي مش انا فرنسا كلي عمري. من عناب انت؟ من مستغانم. مستغانميه. مستغانميه. خيار الناس. ربي يشدها لك ان شاء الله. وحشها. Vive l'Algérie، مولا l'Algérie. تحية البلاد. شو هذا مساكين. Le grand baron c'est مجاهد. السلام عليكم، صحة رمضانكم، واش راك؟ Ça va؟ Ça va الحمد لله، واش راك انت؟ والله رحمة ربي، احنا هاك تشوف في les moments تاع رمضان. لازم نهضروا. والله يا اختي السلام عليكم. السلام عليكم، صحة رمضانكم، رمضانكم كريم ان شاء الله. هذا هو اللي حاكم برباس، هذا هو اللي يخدم في الناس كل، قسما بالله كلش العوام الكل تاعو ربي يزيد، هاو نتيموا منه كش ما ينوب علينا ربي. اخي اول يوم تاع رمضان من عنده ها. اي حاجة تتوحشها في اول يوم تاع رمضان يعني؟ الدار، والدين ربي يرحمه، بابا ربي يرحمه ويوسع عليها، الوالدة ربي يخليها لنا ان شاء الله، ربي يطول لنا في عمرها ان شاء الله. وحاجه اللي تتشهى في رمضان وما تقدرش تاكلها، ما تشهاها يعني. الشيء اللي عندنا، الشيء اللي عندنا هنايا في كما قلت لك حاجة اللي تتشهاها في رمضان وما تسيبهاش يعني، وحتى كلها تشهاو les plats تاع الوالد. Par exemple واش طيبوا انتم في رمضان؟ Premier jour تاع رمضان؟ الحريره، الحريره، فلفله. انسجام بيناتكم، تاكلوا بيناتكم ولا كل واحد تاكلوا يعني؟ كاين en famille، كاين انسجام بيناتكم وتاكلوا بيناتكم في شهر رمضان. اي حاجة توحشها في رمضان يعني، الاحساس تاعك اول يوم تاع رمضان؟ الوالدين. الوالدين toujours. اول يوم تاع رمضان واش توحش يعني؟ انا هذا premier رمضان تاعي، jamais. Premier رمضان تاعك هنا في باريس؟ جيت début janvier. D'accord، يعني اول شهر رمضان تاعك هنايا بلا الوالدين تاعك، بلا الوالدين، بلا خوت، بلا واش اي احساس تاعك انت اول شهر رمضان؟ ربي يسلمك، ربي يسلمك. توحش حاجة، توحش الشيبانيه كاع عايشين غايب. ان شاء الله. مش عندنا في رمضان كاستيل، هذا كاستيل. C'est quoi الكاستيل؟ الكاستيل تاع عنابه شغل هذا spécialité عنابه، شغل بسبوسه، Pâtisserie. D'accord، هذا pâtisserie. OK. مقروط تاع المقله ما نزيدش نحكي، يعرفوها. عندك قلب اللوز، كل واحد قلب اللوز معروف. واحد يقول قلب، احنا نقولوا قلب اللوز، احنا في عنابه نقولوا الهريسه. انتم في عنابه تقولوا لها الهريسه؟ نقولوا الهريسه، نقولوا لها قلب اللوز. الله يبارك. كاين يقولها الشامية، واحد واش يقول، تاع الغرب يقولوا الشامية، احنا تشرق نقولوا الهريسه. الكسرة موجودة، الكسرة كاين، السلعة السلعة الكبيرة راهي فضل. Oui parce que الناس شراو وراحوا. عندنا المسمن، المطلوع، الفارسي، الملوي، الكازوز ثاني. الكازوز عندك غير الايفري، سليم تاع البلاد، كلش من البلاد. قطايف، هذه قطايف بقلاوه، قطايف بقلاوه، هذه قطايف كاوكاو، قطايف هذه. يعني كلش متوفر ما شاء الله، كاين كل خير، ومازال الخير الكبير مازال ما جاش. يعني غير ريحه الوالدين اللي ما كانش، هذا ما هذا هما اللي خسرنا. واش راح ندير؟ وهذه واش تتمنى يعني في اول يوم تاع رمضان؟ واحد من الناس انا نتمنى كل خير للناس الكل، ان شاء الله اللي كيما نقولوا اللي ما عندوش الاوراق ان شاء الله ينوب عليه ربي ويهبط يشوف والديه ان شاء الله، واللي عنده وراه كيما نقولوا مع والديه ربي يخليهم لهم وربي يعيشهم ان شاء الله. يعني تتوحش هذيك اللمة تاع البلاد، الاهل ديالك. Ça fait 8 ans ما هبطتش البلاد. Oui ربي يفرج عليك وعلى الامة على الاخرين. عندي les papiers، عندي ولادي، عندي بنتي في عمرها 5 سنين. الله يبارك، ربي يشدها لك. عندي ولدي حسن على اسم بابا ربي يرحمه، الله يرحمه، عنده عام ونص. صافي الحمد لله. Mais pour le moment مع الكورونا les problèmes هذوما ما نجمش ما نخدمش تهبط كاع، انا كاع في نفس الوضعية ان شاء الله. ان شاء الله ربي شكرا لكم وصحة رمضانكم. رواح هنا يا حمد. السلام عليكم، صحة رمضانكم كريم ان شاء الله. اليوم اول يوم تاع رمضان، ما هو احساسكم وانتم في ديار الغربة؟ واش هما احساسكم في اول يوم تاع رمضان؟ اول يوم تاع رمضان، السلام عليكم وربي يحفظ ما علينا شغل، وان شاء الله نعقبوه بالخير والعافية والهنا، ويخطونا اللي من ورانا بركة هدمه اللي مقاريين، وهنا كل خاوه خاوه لقطوا من عند بعضانا والحمد لله، ونعقبوه بالخير والهنا. وحشنا والدينا مرحى يوم اللي كنشوف فيها. وحشنا الطبلة تاع الميمو، وحشنا الطبلة تاع الميمو. يعني اول يوم تاع رمضان la première des choses تحسوا بها هي طاولة رمضان والعائلة و la famille. رمضان بلا رمضان. رمضان مع la famille في رمضان. D'accord. اي حاجة تحب تاكلها في يوم تاع رمضان وما تسيبهاش اليوم زعما هنا في كاين كلش. هذه هي الحاجة اللي، هذه هي الحاجة اللي تخص، كاين كلش. حلوة وكاين. حنا رانا في فرنسا كاين كلش، الحاجة اللي تحبها وكاين، ماشي هي الحاجة اللي ما كانش، هي الام الميمه. ان شاء الله ربي يلاقيكم مع الام تاعكم ان شاء الله. ربي يحفظ لنا والدينا بركة ونشوفوها مع خير وعافيه. واش تاكل في رمضان؟ واش تاكل في رمضان؟ بوريك، حنا عنا بوريك وشربة. لا يا شخشوخه يا بابا. ما شاء الله على بوراك تاع عنابه، لا ما شاء الله. جاري. جاري. كلش كلش كمونيه تاع عنابه. ويعني كاينه انسجام بيناتكم. كاين انسجام، خاوه خاوه، ما كانش اللي يموت بالشر هنا معنا، ما كانش واحد يموت بالشر. تاكلوا كاع كيف كيف يعني. انا صايمين يا اختي، السلام عليكم. انا premier jour تاع رمضان، انا صايمين، هاي الدنيا bien، خاوتنا bien. انا في برباس، انا نفكروا نبيعوا ونشريو ونقولوا خاوتنا في البلاد وموالينا صحة رمضانكم، وان شاء الله يعدي علينا بخير وعافيه ان شاء الله يا ربي، والسلام عليكم وصحة بعد الفطور وراه. D'accord. بعد الفطور. اي حاجة تحب تاكلها في رمضان وما تسيبهاش يعني. انا كاين كل نص مفطرين يكذبوا. Non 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 non. الناس متربيه كيف احنا. هنا الماكلة كاين كلش يا اختي، كاين الشوربة، كاين بوراك، كاين كسرة. هنا كاين كلش. طيبونا. كاين غير والدينا بركة. لا لا، ما كاش فاطرين، كاع صايمين، كاع صايمين. اليوم وخالتي صحة فطور، صحة رمضانكم ان شاء الله، ان شاء الله يعدي عليكم بالهنا ان شاء الله. رمضان كريم. السلام عليكم. والله خيطتنا روحنا، مش معك من رمضان في البلاد. والله. صح توحش كمان الحريره تاع يماك. لا لا. الجوال في البلاد. ماذا بينا حنايا نديروا الفوت ونجيبوا مالينا ان شاء الله. قولوا امين. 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 التو صورنا التو، هذا هو. ويا صحة بعد الفطور. صحة الفطور. صحة رمضانكم، صحة رمضانكم، رمضانكم كريم ان شاء الله. السلام عليكم، واش راكم؟ Ça va؟ اليوم اول يوم تاع رمضان، نقول لكم رمضان كريم ان شاء الله، رمضان عظيم. واش هي احساسكم اول يوم تاع رمضان في الغربة يعني بلا الاهل تاعكم؟ واش هي الحاجة توحشوها في اول يوم تاع رمضان؟ انا اول حاجة راح نتوحشها هي نتوحش العجوز برك، حتى الماكلة وكل شيء كاين هنا ايضا. يا ربي ان شاء الله يلاقيك معاها. رمضان مبارك للامة الاسلامية كامل، ربي يتقبل علينا وعليكم. باينة بلي تحية الجزائر وتحية رمضان. تحية رمضان. الاخ شهر رمضان واش راح نقولوا حنايا يا خويا؟ ان شاء الله نجوزوا خير وخير. حاجة تحب تاكلها في رمضان ما حاش تسيبها اليوم؟ في رمضان Oui. الكسرة بزاف والشربه. الشربه. C'est quoi الجواز تاع العجوز تاعك؟ واش ما ديرة لك؟ حنا الشاويه شغل الجواز فيه كاع التوابل كاع خضرة، يعني حتتوحشوا اليوم في رمضان. رمضانكم تفوتوا بالصحة. هذه ماما عندي في التلفزيون تسمى. ما تشوفها ماما يعني نقول لها انا عندي 3 ما روحتش البلاد. ماما بوسه كبيرة ورمضان كريم، الجزائر كاملة والعرب الكل. حاجة تتوحشها اليوم ما تقدرش تاكلها، ما تطيبها لك يماك par exemple؟ تتوحشها؟ والله يد يما شفتي اي حاجة ناكلها، العصيده. العصيده، تحية العصيده تاع يماك. العصيده على الصباح وبالعسله. طلعوا في بعضهم. الله يسلمك. يخصو امه يحط حجره في فمه. توحش الام تاعك يعني في رمضان؟ Bien sûr نتوحشها، امنية حياتي لازم نشوفها خطره. واش تقول الام تاعك في رمضان؟ مستحيل. انا باش نقول يما نقول لها حسي انا قد اني حاسه بيا ومضروره ونموت عليك وانا معاك من الاخر. يما كي هزتني ب9 شهور هذيك الوجع اللي عندها ان شاء الله récupérer لها مكة ولا جنة. سلم على يماك. لا ماما مالك ماما بنتو ماما جاهده. تحيا عنابه، تحيا عنابه. واسمع اللي يقول بوجمعه دز الارض محروق. شكرا لكم، شكرا. ميرسي، يعطيكم الصحة. oui، أي حاجة توحشها في أول يوم تاع رمضان وباش تاكلها في رمضان ما تقدرش تاكلها اليوم parce que راك غايب على الأهل ديالك. non، انا اهل تاعي هنا وكاع. OK، الحمد لله. اللي ما عندهمش اهل تاعهم هنايا الله يصبرهم. voilà. الحمد لله. voilà. الحمد لله، انا ناكل هنا في دارنا وكاع، الحمد لله يا رب. الحمد لله. بصي، اذا الاهل تاعي ما كانوش هنايا ما نجيش كاع هنا. d'accord، انت تجي لهنا parce que كاين ريحه تاع رمضان هنا. لا لا. تسمى انت تجي لهنا عند كاين ريحه تاع رمضان تسيبها هنا، l'ambiance تاع رمضان. كاين ريحه تاع رمضان، كاين ريحه تاع رمضان هنا في بارباس. عليك الناس وراك فيها في الجزائر. غير في بارباس اللي كاينه هنا الريحة تاع رمضان. لا، كاين الريحة تاع رمضان وكاين دراهم. oui، parce que en Algérie c'est trop cher، الناس ما كرهنا من البلاد. نحكي لك انا هنا جماعة، الناس كلها صور دايرينهم عباده، هي مش عباده، هي كاينه الدنيا فاهم. الدنيا فانيه، ما كاين والو. فاهم، هي ما قول لهم علينا برك يداوينا دعوه خير. امين. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تطلع الحراش، سمعتي؟ ان شاء الله تطلع الحراش عنابه حراش، سمعتي؟ ان شاء الله تطلع الحراش عنابه حراش بارد. انا من الحراش. حراشي. اللي لابس تريكو. جينا نحكيو في رمضان ولا جينا نحكيو على الحراش؟ اللي لابس تريكو تاع الحراش وبارد عليها ما يلحي تريكو ما يلبس. ويحيى كاع الناس عنابه والناس. لا لا، تحيا تحيا كل ولاية عنابه 48. تحيا الجزائر. روح تحيا كل عناية. ديروا لنا عباده برك، يعبدوا ربي برك في الحق. اي حاجة. ان شاء الله رمضان مبروك وكل خاوه، وان شاء الله نعيشوا بخير. كاينه انسجام بيناتكم في يوم رمضان وتتلاقاو كيف كيف وتاكلوا كيف كيف. قبل رمضان، قبل احنا كل خاوه رمضان. اللي ما عندوش وين يبات وكاين حلوة حكمها كاع كريتاي كاع تاعو. بلا ما ننساو عيد مبارك لخوتنا المغاربة والتوانسه parce que نشتيوهم واللي ما يحبوش. أو اول يوم تاع رمضان، ما هي احساسك باول يوم تاع رمضان؟ واش تتمنى الجالية الجزائرية اللي مقيمين في المهجر باول يوم تاع رمضان par exemple، وهي حاجة تشهها في اول يوم رمضان؟ نشهها انا الفجر نصلي. احنا هنايا نقول ça commence مليح. ان شاء الله. bien، الحمد لله، les gens راهم يقضيو بريباريو préparation تاع les dattes تاع قلب اللوز machin، les familles ça commence يجيو هنا وكلشي، voilà. يعني كاينه l'ambiance هنا بزاف. L'ambiance هنا بزاف. الاجواء هنايا بزاف تاع رمضان نحسوها. oui بزاف، y a beaucoup l'ambiance هنا على بالكي، ها كاين بزاف هنايا. حنا نقولوا la plupart تاع رمضان c'est Barbès. C'est Barbès. C'est Barbès. معروف بارباس. Très connu 1950، connu، très connu Barbès. ويقصدوها من partout، الناس يجوها من partout. Partout, il vient toutes les banlieues, il vient toutes Les anciens qui connaissent Barbès ici, qui viennent ici. لا، هذوك les banlieues، attention. يجيو من les banlieues، des familles يقضيو، ça commence. اما انا راه bien déjà، ça commence. صبت même الناس جايين من مارسيل، من ليون، غرونوبل. Bien sûr، bien يجيو، bien sûr، oui، يقضيو بعد يروحوا يجيو الصباح، العشية يحكموا تيجي يروحوا. بلاد واحد اخرين من الالمان ومن يجيو partout. على l'ambiance، على l'ambiance تاع رمضان. L'ancien صوريها، l'ancien. السلام عليكم. هاو l'ancien تاع باريس، هاو عبدو. Tonton، tonton، بصح كون يجيو من مارسيل. On va passer Ramadan tranquille. ان شاء الله، ان شاء الله. على خير. ان شاء الله. على خير ان شاء الله. الوالدين يبقاو لنا. Voilà، تتمنى يعني انت تتمنى يعني كنت اليوم مع الوالدين تاعك في اول يوم تاع رمضان. حاجة اخرى، c'est un autre monde، c'est حاجة اخرى هذيك. الله يجعل ربي يطولهم في عمرهم. Voilà، يعني avec les parents، يعني الاحساس تاعنا كاع كيف كيف، نحبوا نكونوا اول يوم تاع رمضان مع الاهل. نحبوا حاجة واحدة، نحوسوا لهنا وهاد la génération هادو يصوموا كيما كانوا يصوموا فيه بكري، سواء في البلاد ولا هنايا يصوموا مليح. ان شاء الله ربي يفرج على الجميع. ان شاء الله، ان شاء الله. امين. ان شاء الله، ايوا ان شاء الله الناس كلها عنده ما عندوش يصوم. يصوم. زوالي وما يصوم. L'ancien، l'ancien عبدو هذا والله ancien كبير في باريس.